ميت اخويا، انا قالوا لي بلي سنا الكباش عندك راهم باطل. لا لا، بدراهم ما كاش باطل عليه. والمساكن اللي ما عندهمش، والمساكن اللي ما عندهمش. ربي سهل عليه. ها؟ ما نخدمش عليه، ربي سهل عليه. واللي ما عندهمش ما يعيدوش مساكن. ايه، درت دراهم تا واعر. ايه، انا مشهور عليك، ريا ريا مش الخزر، انا مشهور عليك ريا. هكا. عندي كبش انتيك. بصح ما تضربش الكباش بركة ما تعيلي. كباش يا كبش الكبيده يا الكبش هذا كيفاه؟ العميرة كبيده عنده الودنين. خليه ما تمشيش ودنيه يا والله غير ان شاء الله يضربك هي. انا لا. ما علينا. كوش بيني داير يخلينا حميده ماشي ما مليحه. تبقاش عليا مالك، انا قلت لك مالك زعما غير ربي ماشي. سهل عليك اخ. ماشي مليحه. وربي سهل عليك. حميده، روح روح. هاي شوف شوف، نتايا تبغى تحرق، روح bouger، ما عجبتكش البلاد هذه روح bouger. واش دخل هذه بهذه؟ دبر راسك، ما عجبتكش البلاد روح bouger. ايه bouger ايه. إيه، روح حرق روح. ايه نحرق ايه. روح روح. عاودي حميده خلينا. روح من ياكلك الدود راس الحوت روح. شي ياكل نية؟ روح روح من ياكلك الدود راس الحوت غير روح. انا راس الحوت؟ ايه، روح روح تحرق روح، سير كاع سير كاع حرقو تقعد هنا تحقن. سمعتك تشجع فيا باش نحرق. ايه. سماك باغي تريح انا وحدك. إيه، وحدي انا ايه. انا راني وحدي، انا ما نتبعش، انا نتبع صحاب العديان انا. ما تحب تحرق روح حرق. يا ودي حميده خلينا خلينا. يا انا قلت لك يا غتحرق روح حرق، انا قلت لك ما تبقاش تعي فيا. انت لا زعما علاه جاتك الفكره تاع الحرقه باش تقول لي الحرق باش تاكل الماكله حقي؟ ايه، خاب تروح روح، والله والله خاب تحرق حرق. نروح. روح تحرق روح. كوكش ما يصراني. انت براسك تخضخ، انت حبيت تروح، السلام عليكم. كوكش ما يصراني normal انت. Normal normal وعاد وما نديهش كافي السلام ما نقولها لكش. يكون بالك انا من شانك، بالك انت انا من شانك. ودي حميده خلاص خلاص خلينا خلينا. ايه، ما تبقاش تعي فيا. خلينا خلينا. ما روح، ما تروح روح، ما تبقاش تعي فيا بزاف. ايه نروح نروح نعيش في l'Europe و ايه روح روح. Bien. نضرب على وجهك، على البلاد مسقمه. ايه نعيش bien كاع. ايه، على البلاد مسقمه. نعيش bien اه. ايه ايه ايه. نعيش bien. ايه، على البلاد مسقمه، ايه ايه، على البلاد مسقمه، ايه ايه، على البلاد مسقمه كاع تحبوا فما شي يحتاجوا، يحتاجوا العقاقين، شي يحتاجوا. يحتاجوني انا فما. يحتاجوا العقاقين، يحتاجوا مهابل اللي مرض اللي معروقين، يحتاجوا مهابل، سمعت، يحتاجوا مهابل ما خلاص. يحتاجوش. هيا من بعد راه حميده تلعب لي على ال moral. اي ما تبقاش تعي فيا، يحتاج مهابل، ما تبقاش تعي فيا، يحتاج مهابل، ما يحتاجش انسان artiste، انا قلت لك. خلاص يمشي. هي ما تصرنيش خويا، اديهم وراك. كيف انت مورا او معايا او معايا. انا معاك. ايه. انا معاك صح، ما تجيبوش يقعدوا. كم يجوش قاعدون؟ ما bouger غير نهضر، بغيت نقعد معاك، روح ديهم لهيه، ما تلقاش طربي. والله ما ن bouger من. ما ن bouger وش. ايه، منا parking، عندك parking هنا، تخلص الدراهم هنا. الضيف الكريم انا. جا عندي ضيف عندي انا. جا عندك ضيف. إيه. بصح قال طرق لهيه، هنايا ممنوع يقاريها، على بالك بها، لا عظم لا اظن، على بالك بها ممنوع تقارينا من هنايا. ما ن bouger وش هنا. Sinon دروك نعيط للدراري يجيبوا لي البوجيه. ما ن bouger وش ما ن bouger وش. يجيبوا لي البوجيه، قال دروك سمو شنو هو الطلب. اسمها، عاود لي عاود لي. Sinon نقول للدراري واش يجيبوا تجيب لي؟ عاود واش تجيب لي؟ بوجيه هذيك تاع انا قلت لك غير ما قلع. نروحوش حمد انا قاعد معايا. خويا قلع. ما قلاش. كدا طلبتك وقلع صافي، ما تبقاش تعيي فيا، والله والله ما نضحك، والله ما نضحك، sinon نعيط العجوز، اقسم لك بالله غير انا خسرت رايح. بتاعي. انا رايح. روح. انا رايح. روح، السلام عليكم. عندنا trois services، هو les crêpes شيكوغا. ها؟ Fraise، عندنا troisième cœur شيكوغا، هذو كان نخدمو فيهم الاتصال، اللي عنده يعاون صاحبه ولا يدير لهم الشيكولا ويقدم لهم المأكولات. هذو les crêpes في رمضان، باكي ناكل في رمضان لازم نفرحوا. هذه salade de fruits لا لا؟ ايه. Salade. لا لا، ماشي salade de fruits. لا لا. شا هذه؟ هذو الاخرين. بصح راك تغطي. Crème dessert، هذا crème dessert، هذو اه. Les crèmes dessert، هذو فيهم كاع fraise، تفاح، ايه تفاح، البنان. خاوتي اللي عنده هكا يجي يعاون في الليل، في الليل كي تروحوا ترقدوا. ها؟ اصنعوا هذو les crêpes، les crêpes. ها. ماشي هادو les crêpes fraises. كاين crêpe fraise، كاين crêpe citron، ها. كاين كريب تشينا، كريب تفاح، crêpe mandarine، crêpe الخوخ، مشماش، الايجاص. هذو كاع فواكه، هذو مفيدين للصحة. هذو les crêpes من عند حميدة العالمية في زيدوها. ولاية تيبازا، الأمن الحضري الأول. عندنا كاع les crêpes وعندنا الدار، نسكن في الباطيمات، la maison. شهية. نسكن في الباطيمات تاع الأمن الحضري الأول في la maison. في la maison. قدام l'ANEM، قدام خالتي حلوة فوق شوية. ها هي. في la même maison. والسلام عليكم، وراكوني معنا جديد في رمضان. أنتم بعام بخير وصحة فطوركم وصحة فطوركم وصحة سحوركم وصحة رمضانكم. إلى اللقاء. صراحة يا حبيبي تريق، حبيبي راك تهضر تريق. جيب لي نصف الساق تاعك احمد. كيف تجيب لك تمريض؟ عطيو لي يا فيه. والناس كانتم صح، مثلا. ايه، مثلا واش؟ تاع حوايجك تاع ورا ما شريت، الناس كانوا شارين حوايجهم تاع الضروك مدسين من العيد، كانوا شاريين. تعجبني هذا النصف الساق تاعك. شو كيف تشري، كيف نعطيه؟ بصح انا jamais عطيت لي عفسه. كريم كريم، شوف كريم، انا هذا نحتاجه، هذا تاع وقته. والله كمان نقول السروال complet نخليه للعيد تاعي، ما نقدرش نعطيه لك. سما انا ما ندي والو. شوف وراهم دراهمك اللي قلت لها اليوم نربحين مليون، وراها ها. تمدلي ولا ما تمدليش؟ مش البارح، البارح كنت انا والسيك اجيب. تمدلي ولا ما تمدليش؟ ها ما نمدش، مد عليا ايوا وديش باغي دينو، ما نمدش. اوه. آه والله ما نمدش. ايوا قولها لي من التالي. ايه. هكا. ما نمدش بالتالي، ايه ما نمدش وما نعطيلكش. انا رزقي ما عطيت الواحد، صباحي ما عطيت الواحد انا، اسمح لي. خلاص. اسمح. ايوا جيبها لي من التالي. ايه ما نعطيكش. ما تبقاش تقول لي. ايه ما نعطيكش. عندي. اشفى ليها، إيه معليش. تقول على رايك ما نعطيلكش. اشفى ليها. عندي ما نعطيكش انا. إيه خلاص. ايه. شفى لي. شافي عليها وما نعطيكش. خلاص خلاص خلاص، دوك كل اللي يقرا حسابه واحد. ايه نقرا حساب ما نمدلكش انا. دوك يقرا حسابي. ايه قرا حساب، ما نمدلكش رزقي انا. مشيت العب قد والناس يشروا حوايج ويروحوا يصلوا كما الناس اللي قاعد تكسل هنايا. خلاص روح بوشي. قال لك اللي يرقد يرقد بالدراهم، الرقاد هو الخير. انت يا مش تهضر معايا كاع الى يوم الدين وليد. شو مازال نحوس. احمد. ماشي. اسمع، ملي بدا رمضان مازال ما قلت لهم صحة فطوركم. بصح كيف هذه؟ انا تنوضني من الطابله ما كليتش، وش بيك؟ كيف؟ ما كليتش، تنوضني من الطابله direct ما كليتش. يا ودي بركة ما تعيلي. والله ما كليت يا ونس. مصباح ما كليتش. اقسم لك بالله ما كليت، تنوضني من الطابله direct. عندك نص ساعة انت عند طابله احمد تاكل. لا لا معاك كل خليش، ما كليتش أنا. علاه ما شبعتش؟ ما شبعتش. أوه. Maximum ça dépend كون شبع. كيفاه؟ Maximum ça dépend كون شبع. ما على بالك سما maximum. على ça بالي. dépend، منين جبت هذه الكلمة هذه؟ ما تحوش تعرف، انا نخرجك كلام ملاح، ما تحوش تعرف. ماشي بنادم قاعد ياكل تجي تعيط له بزاف. عاودها لي تاليا. Maximum ça dépend كون شبع. صافي فطورك احمد. اخلاق، احنا عندنا غد التربية والاخلاق، ما عندناش احنا عرض يدير. بصح علاه قلب اللوز نح باش تاكل؟ لا لا. راني باغي ناكل، عطيني ناكل. ومن بعد كي تكمل الفيديو ومن بعد ساهل، ماشي دروك، الناس راهم راقدين. الناس هم راقدين، واش دخل القلب؟ ما تخلينيش نضبح وشنو نعيط لها تجي الضربة متى. شكون؟ نعيط لي ما تجي كلها، على بالك من خلي بنادم مليح، خلي صالح. ودي الله يهديكم، الله يهديك. على بالك نوض تضروك، اقسم لك بالله على صراط. ما تنوضهاش، هي راقده. اسمع. اه. نعيط لها الساعة هكذا قشطة بالليل غنسحط باش نغلق، اما لا خلينا مليح. كيما قلت لي، ما قلت لها بلي راح كلا، قلت لها راح برا هو عبد الله وعمران راحوا مور قالت لي ستهم ياكلوا، خصني ناكل انا. ايه. اي ما تبقاش. ذقت ماشي كليت. ما ذقتش انا، ما كليتش كاع. ما ذقتش كاع. ما كليتش كاع، عمران اللي كلا، انا ما كليتش. السلام عليكم. يا ودي ريح، ما فطرتش احمد. فطرت، ريح. لابا ستك تذوق في الماكلة، ما تكذبش. وين؟ في الدار؟ ماشي في الدار، برا مخبي مور الدار تاع تريسيدي هذه. والسما ما كليتها. l'essentiel انا شكمتك. ما كليتش انا والله. l'essentiel شكمتك. اني صايم انا، عندكم خاطري صمت البارح واليوم عندك. كليت. ما كليتش. بيناتنا normal. والله ما كليتها. بيناتنا بيناتنا. ما تكلخليش، ما كليتش. كليت normal، ها. قولي. ايه باين. تاع 500. ايه. ما تنحسبش هذيك. ايه تا 500 كليت ايه. واش؟ ما تنحسبش. ايه كليت، السلام عليكم، صح ما كليتش، كليت مع جويت المغرب، كان حيأذن، كان مازال ما أذنش المغرب قبله. بشويه، اي ما تنحسبش. ها وانا نتكلم خليك.